وعشان هو معروف بالتتبيلة بتاعته، تعال نعمل النهاردة التتبيلة بتاعته حلوة جدا. نسمي الله ونصلي على الحبيب، وندخل بقى نشوف التتبيلة الخطيرة ديت اللي هتخلي السمك ريحته حلوة وطعمه حلو. اول حاجة كده بجيب كده شوية كده من التوم، يعني حوالي كده راس من التوم كده، بس انا كان عندي التوم مفروم ومفرزاه معاكم قبل كده. فحطيت كده معلقتين 3 من التوم كبار، وعليهم كده فلفل حامي على بارد، وهظبط الملح بتاعي. وطبعا هو بيحب من عشاق الليمون، السمك بيحب الليمون جدا جدا، وبيحب الليمون بتاعه يبقى كتير. فحطيت كده معلقتين من الملح، كمون وفلفل اسمر وكزبره ناشفه وشطه اختياري. عايزين تكتفوا بالفلفل الحامي مفيش مشكله. وهنضربهم كده ضربه، نفرمهم كده ناعم بقت بالشكل ده. ريحه التتبيله خطيره. ليه بقى؟ لان ما بتحط لها ليمون كتير بتبقى فظيعه. جبت السمك البلطي بتاعي. طبعا انا بحب السمك المتوسط، الحجم المتوسط ده، مش بحب الكبير. تمام. هبدأ بقى اتبله من جوه ومن بره بالشكل ده، وهسيبه حوالي ساعة كده في التتبيلة بتاعته. بجهز بقى الدقيق بتاعه اللي انا هعمل بيه السمك. جبت كده دقيق، حطيت عليه نص معلقة صغيرة من الكركم عشان تخلي لون السمك كده حلو كده، ويديله لون حلو. وحطيت كده شعرة صغيرة من الكمون، شعرة صغيرة من الشطة، وكمان شعرة صغيرة من البابريكا. وهظبط كده شعرة كده بسيطة كده من الملح، مش كتير يعني نص معلقة. وهقلب المكونات دي كلها في الدقيق، علشان الدقيق لما بتحطله كده من التوابل بيديله طعم حلو. يعني بتيجي بيدي طعم برضو حلو للسمك، مش التتبيلة بس اللي جوه، لا الدقيق كمان لما بتيجي تبهريه بيديله طعم حلو جدا للسمك. هبدأ كده احط السمك بتاعي في قلب الدقيق بالشكل ده، واجيب طبق فاضي او صينية، بعمل كده ايه 2 3 على قد ما انا هقلي، مش بعمل كتير وايه وتركني، لا على قد ما انت تقلي بتحط السمك في قلب الدقيق. تمام كده. بكون مجهزة كده معايا طاسة كده على النار فيها زيت يسخن كويس جدا او يقدح كويس جدا. وبعد ما بيسخن كويس جدا بروح جايه منزله فيه ايه السمك بتاعي اللي هنشوفه دلوقتي. ادي الطاسه على النار، حطيت فيها كده زيت، وهبدا انزل السمك بتاعي. طبعا الزيت قدح كويس جدا، بس يا ريت الزيت ما يكونش درجة الحرارة عالية تحتيه، خليها متوسطة علشان ما السمك ما يتحرقش، ياخد لون على طول وتبص تلاقيه ما استواش من جوه. احنا مش عايزين نحرقه، احنا عايزين نديله لون ذهبي كده حلو، وفي نفس الوقت يستوي. فخلي درجة الحرارة تكون هادية، حاجات بسيطة، ما تكونش هادية قوي علشان السمك ما يشربش زيت، تكون متوسطة. خلصت كده السمك بتاعي، بجيب بقى الرز عشان اعمله. حطيت كده شوية من الزيت، هنزل بقى بصلاية كبيرة او بصلتين كبار بالشكل ده. طبعا الرز الصيادية بيحب ايه البصل الكتير. فانا هبدأ احمر البصلة لحد ما توصل لدرجة الحرارة اللون بتاعها البني. عايزة اللون بتاعها بني. شايفين بدأت تحمر اهو. هسيبها بقى كمان دقيقة. ايوه دي اللون اللي انا محتاجاه. انا بحب انزل الرز اشوحه في قلب البصل الاول. في ناس بتحط المية على البصلة، تغلي المية اللي هي مقدار الرز، المية بتاعت مقدار الرز. لكن انا بحب اشوح الرز الاول في قلب البصلة كده، وبعدين اظبط الملح واظبط لها المية بتاعها، واخلي الرز يستوي بقى بالشكل الجميل واللون الحلو بتاعنا ده. شوية سلطة خضراء. السمك بتاعنا اللي يفتح النفس. شايفين؟ أكلة كده من الآخر من عشاق السمك، واللي بيحب السمك ما يبخلش عليا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلكوا كل جديد. الناس طبعا كل الناس بتحب السمك، فهستنى رأيكم وهستنى اللايك بتاعكم. سلام عليكم.